ويفرغ رغباته بيك، فحالك حال هذا النعال. شوفي هذا النعال امتى انا اريده؟ بس من اطلع البسه. يعني انا بس لما اكون عندي رغبة تجاهك اجي البسك. انت نعال، انت مالك اي قيمه، نعال اطبيك للحمام ولا احترمك ولا احبك، وحالك حال النعال. اما اللي يدق بابك وتكونين جوا رب العالمين على ذمته، فهذا يكون مكانك هنا على الراس ويخليك بقلبه، لان انت ام بيته، انت شرفه، انت عرضه. لازم تتعلمن. انا 20,000 عندي بالبث، وانا متاكد انه اكثر من 3000 بنيه مسلمة نفسها. هذا السبب لازم تتعلمين. الحياة مو كلها هيك، الحياة غلط، خرب التطور عمي. يا تطور، تطور يقول لك انت جسمك، التطور يقول لك انت شرفك، التطور يقول لك طلع زرورك، التطور يقول لك البس هنا. عمي احنا اسلام، احنا اسلام، احنا اسلام يابا. احنا عندنا عادات وتقاليد ما تسمح بهذا الشيء. انت هذا اباطك كنز، هذا اباطك كنز، على شنو مطلعه باطك؟ رجلك كنز، على شنو مطلعه رجلك؟